طائر الغراب يهاجم سيارة إسرائيلية في سماء قطاع غزة. انتشر فيديو يوثق لحظة مهاجمة طيور الغربان لطائرة مسيرة إسرائيلية في سماء قطاع غزة حسب ما جاء في الفيديو، فقد انتشر على نطاق واسع على منصات التواصل الاجتماعية، مؤكدين أن ما قامت به الغربان عجزت عنه الدول العربية لنصرة القضية الفلسطينية، وهنا من يراها أنها جند من جنود الله. أخبار باختصار على الكريتك مستمرة، فلا تنسى الإعجاب والمتابعة.